السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غنشارك معكم هذا الميني كيك اللي كيجيو في هذا يعني المول العجيب اللي هنا كيكونوا فرديين. صراحه المذاق ديالهم كيجي زوين، فكنتمنى نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوزو المقادير والطريقه. هنا عندي كاس ديال السكر، عندي كاس لاروب ديال الزيت، وعندي هنايا 2 كيسان ونص، ولكن غنضيف نص كاس اخر يعني 3 الكيسان ديال الطحين. عندي هنايا كاس ديال الحليب، وعندي 2 بيضات، وعندي معلقه كبيره ديال العصير ديال الليمون، عندي قشره ديال الليمون، وعندي هنايا شويه الملحه، وهنا عندي كيس ديال الخميره ب 16 غرام، اولا ديروا 2 خمارات ديال 8 وعندي هنايا كيس ديال الفاني. هنا في اول حاجه هنا كنبداو دائما بالبيض. غنضيف هنا شويه الملحه، وغنضيف داك الكيس ديال الفاني. انا غادي نخلط هذاك البيض مزيان، وغنضيف هنايا الكاس ديال السكر. بطبيعه الحال هنا الكيسان كلهم ديال العنبه. هنا غادي نضيف الكاس لاروب ديال الزيت. المهم هنا كنبقاو نحركو مزيان حتى كيذوب لنا داك السكر، باش هكا ما كيبقاش لنا داك السكر كيحبو. هنا غادي نضيف الحليب، كاس ديال الحليب، وغنضيف هنا قشره ديال الحامض اولا قشره ديال الليمون. هنا غادي نضيف الكاس الاول ديال الطحين. بطبيعه الحال هنا كنغربلو الطحين، هنا كنغربلو 2 مرات، ومن بعد هنا غنضيف نص كاس الاخر، وغادي نعاود نخلطوه مزيان حتى ما يبقاش هكا متكتل لينا اولا ما يبقاش مكورنا داك الدقيق. وهنا غادي نضيف ديك المعلقه الكبيره ديال العصير ديال الحامض اولا عصير ديال الليمون. هنا غادي نضيف الكاس الاخر، يعني المجموع ديال الدقيق هنا 3 الكيسان. هنا من بعد ما خلطنا الدقيق مزيان، هنا غادي نعاود نزيد ثاني نص كاس اللي قلت لكم عليه، يعني مجموع ديال الكيسان يعني مجموع ديال الدقيق 3 الكيسان ديال العنبه. وهنا غادي نضيف باكيه ديال الخميره اللي فيها 16 غرام، اولا ديروا 2 ديال 8. هنا غادي نزيد 4 كاس ديال الماء طايب، يعني الماء يكون طايب. هنا كنحاولوا ان نزربوا عليه دغيا، انا كنخلطوه. هنا من بعد كناخد، من بعد ما خلطنا داك الخليط كناخد دوك القوالب كما كتشوفوا هادو اللي تيكونوا هاد الصغار، كندهنوهم بالزبده وكندير لهم دقيق. من طبيعه الحال هنا تنعمروهم وتنخليو فيهم واحد شويه، واحد الربع،
فمثلا عمرهمش كاع ثاني بزاف. فهاد الاثناء هادي راه درت الفران كيسخن. المهم انا تقريبا داو ليا واحد تقريبا 25 دقيقه، المهم في الفران عادي ديال الغاز صافي. المهم انا في هاد الاثناء هادي غادي نصاوب الكريمه. عندي 2 بيضات، عندي السكر، عندي الحليب، وعندي هنايا نشا، وعندي العصير ديال الليمون ولا العصير ديال الحامض. المهم بالنسبه للكاس هذا راه كاس صغيور، يعني واخا كيبان لكم هكا ولكن هو داك الكاس الصغير. هنا في كاسرونه اخرى غادي ندير نسيطرو ديال الحليب، وفي كاسرونه اخرى غادي ندير البيض. غادي نضيف ليه 4 المعالق كبار ديال السكر، غنضيف واحد القيصه ديال الملحه، واحد القريصه شويه ديال الملح صافي. من بعد كنخلط داك السكر مع داك البيض مزيان حتى كيذوب لنا داك السكر، يعني كيتخلط مزيان. وغادي نضيف هنا داك العصير ديال الحامض اولا العصير ديال الليمون. وهنايا كما قلت لكم الكاس راه صغير ورقيق، راه ماشي دوك الكيسان دوك الكبار، يعني ماشي كاس العنبه غير الكاس صغير. وهنا غادي نضيف 3 المعالق كبار ديال النشا، صافي. انا تنحركو مزيان باش ما تبقاش هذيك النشا مكوره. من بعد كنزيد داك الفلون. المهم هاد ديال الفلون هذا غير اختياري انا، المهم جاتني انا قلت نضيفو نجربو كيفاش غيجي. ساعه جا زوين في المذاق ديالو. من بعد انا ما سخنا داك الحليب فكنعاود نضيفو، كنبقى نحرك هكا مزيان باش ما كيتكورش ليا داك البيض ولا باش ما يتجمعش. من بعد كنديرو فوق البوطه، كنبقى نحركو حتى كيعقد. غنزيد عليه هذا النسمه ديال الحامض، واحد 4 معالق صافي. من بعد كنديرو هنايا فهاد هذا سميتو فهاد السوبيره او عفوا يعني فهاد مشات لي الكلمه. المهم على اي، المهم راه باين هذا سميتو. كنغطيه ومن بعد كنخليه كيبرد مزيان. هنايا من بعد ما طابوا لي هذوك الميني كيك فكنزولهم من دوك القوالب ديالهم. ومن بعد انا الكريمه هنا خليتها حتى بردات مزيان وطرب ساعه واحد شويه، يعني كخدمتها هكا شويه بالباطوغ حتى باش خففت ليا واحد شويه صافي. من بعد كنعمروا هاد القوالب هاد الميني كيك، ومن بعد كندردروا عليهم واحد شويه ديال اولا كنغربلوا عليهم شويه ديال السكر كلاصي. وهنا المهم كاضافه اخيره فهذا كيبقى غير اختياري، قلت نهرس شويه داك اللوين فدرت لهم هنا شويه ديال الشوكولاط اللي هو تيكون دوك الحبيبات اولا هذاك اللي كيكون هكا يعني بحال تقريبا بحال الحبات ديال العدس، كيكون صغيور صافي. المهم كان هذا هو الشكل ديالهم النهائي. فكنتمنى الاعجاب ديالكم. وهنايا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.